شلنا اسم المعمري مسجل حضوره، حطم تيمة وشل ناموسه. تحية وادي الفرس وزهت بك الأمور كلها، وجود خويي نشمة والعرب اللي واصلين عند الشيخ طالب المعمري. نقول يا هلا ومرحبا بالجميع، مرحبا يا راعي الهدرة، تستاهل، تستاهل وصلة العرب اللي جايينك من عمان كلها على هالمناسبة الطيبة وعلى هالفوز الطيب. وفي ذمتي ذمة انها تستاهل الهدرة، ويستاهل راعي الهدرة، يستاهل الشيخ طالب الوصلة. مساء الخير الشيخ طالب. حياك الله. راعي الهدرة، كيف الحال؟ حياك الله. الإنجازات عديدة والأمور طيبة. جزاك الله. وجمهورك اليوم ترد الدين للجمهور اللي يحبك. رب العالمين. شو تقول في هالمناسبة لجمهورك؟ والله طال عمرك تشريف على العين والراس اللي زارنا واللي بيحضر من يوم من يتحرك لين يوصل، وجزاهم الله خير، والله يطول بأعمارهم. في الهجانة الهدرة موجودة؟ إن شاء الله. بعد سيارة الاتحاد في سيارة في الهجانة. إن شاء الله. ويقولوا بس اللي في ست مشاركات، ست مطايا. والله ما نعرف لحد الحين، الرؤية ما واضحة. حسب اللي سمعناه. في تأهيل إن شاء الله بيكون بعد العيد. نعم. إن شاء الله، أتمنى الخير. الهدرة مستعدة؟ مستعد، نعم. وجمهور الهدرة؟ مستعد. مستعد وجاهزين. ينتظر بفارغ الصبر. بفارغ الصبر، وانت تنتظر جمهورك الليلة. الحمد لله، جزاك الله. هذا بما شفتوا العرب كلها متواجدة. نقول يا هلا ومرحبا، يحييكم والله. هذا في مقر، هنا مكان الحفل إن شاء الله ومكان التكريم. الناس اللي حاضرة والناس اللي واصلة نقولهم يا هلا ومرحبا. أسفرت وأنورت ومرحبا بالجميع في مكان الشيخ طالب المعمري وإخوانه. وهذه إنجازات الهدرة هذا الموسم السنة، وإنجازات الهدرة عديدة، وآخرها سيارة في مهرجان الاتحاد. وهاي الجوائز اللي بيوزعها الشيخ طالب على جمهوره بمناسبة فوز الهدرة. نقول له بيض الله وجهك، وما هي غريبة عليك العلوم الغانمة، ولا غريبة عليك جية خويي نشمة والعرب المتواجدين عندك. وصول الشيخ داهية حميد بن رميدان الحجري، صاحب المزاينات وصاحب ركض العرضة والداعم الرئيسي للهجن، والطبيب والدكتور ساعد الوعد، والإعلامي حمود السعدي، والشيخ خالد الحجري. ونقول يا هلا ومرحبا بالجميع، يا مرحبا يا الشيخ حميد بن رميدان، شرفت ونورت الدار، ويا هلا ومرحبا بك وبالذي عندك. الشيخ طالب في استقبال العرب واستقبال المهنيين واستقبال الناس، والعرب فرحانة لشونه. ونعم. الشيخ مصبح بن علي. في سيارة بعدها باقية. بتشلها إن شاء الله. سيارة الهجانة. بتشلها. مرة؟ مرة. إن شاء الله. مضمونة إن شاء الله، بإذن الله. إن شاء الله، الحين جمهور. جمهورها. جمهور الهدرة، نعم. بيض الله وجوهكم مشايخ. شوف الهدرة. نعم، نعم. الشيخ طالب. والله يستاهل. كان من وغالي أبوي اللي بينتر سمى قلنا لكم. لكن آخر الإنجازات السباق السنوي للاتحاد العماني لسباقات الهجن في ميدان سحار، المركز الأول، والهدرة دائما المركز الأول. هذه ناقة الجمهور، هذه الناقة إذا تحضر في ركض 99% من الجمهور جمهورها، يحضر لها الجمهور في كل بلاد. صاحبة التيم الحدث والتواقيت الحدث وصاحبة الإنجازات العديدة. اليوم الجمهور اللي بيحضر والناس اللي بيحضر، هذا كله حاضر جمهور الهدرة. تم الوصول إلى موقع الحفل. عبد الله. وادي الفرس. يحييك، يا مرحبا. الله يحييك. فاقدينك يا أبو عبد الله، فاقدينك. موجودين وموجودين في كل مكان. يا مرحبا. الله يطول عمر الشيخ طالب، الليلة مجمع كل الشباب. جزاه الله خير. اليوم مهرجان، الليلة ملتقى أهل الهجن. سلام والله، سلام. السلطنة كلها. سلام والله. هذا الحفل في وادي الفرس، جزاهم الله خير، ما شاء الله. العالم، هذا الحفل الطيب. وصول سعادة الشيخ محمد بن عبد الله البوسعيدي والي ولاية سحار، نقول والله مليون مرحبا سعادة الشيخ، شرفت ونورت المكان، وجودك دعم لأهل الهجن، رئيس لجنة الهجن بالولاية. نقول يا هلا ومرحبا الشيخ، يا مرحبا، يا مرحبا سعادتك بالوصول والعرب اللي موجودين عندك. في حفل وعزومة الشيخ طالب بن علي بن حمود المعمري مالك الهدرة ونوادر صاحبة الكاس في ختام كاس صاحب الجلالة المعظم 2024 في ميدان الفليج، وهذا لحاف الناموس مع الشيوخ وملاك الحلال والرشدة والأعيان من كل أبناء السلطنة، من كل ولاية، شمال وجنوب الشرقية. شمال وجنوب الباطنة والظاهرة بشكل عام السلطنة. ما شاء الله تجمع غفير في هذا المكان الطيب في ولاية صحار في منطقة وادي الفرس. مرحبا، مرحبا الشيخ الدكتور، مبروك، مبروك، مبروك على التخرج. خبت ركايبنا في الشف اللابه، للمعمري رمز الكرم والثيبه. خبت ركايبنا في الشف اللابه، للمعمري رمز الكرم والثيبه. في غي الدار عرب حرابه، على العوايد والسنع والطيبه. خبت ركايبنا في الشف اللابه، للمعمري رمز الكرم والثيبه. في غي الدار عرب حرابه، على العوايد والسنع والطيبه. تتمايل طروف العصي الطرابه، جدوى كريم من عف ما نصيبه. تتمايل طروف العصي الطرابه، جدوى كريم من عف ما نصيبه. من عصبة الدحامة وذيابه، مشعل سليل المرجله والهيبه. تتمايل طروف العصي الطرابه. هذا المساء الجميل. نشكر الشيخ طالب على هذا التجمع وعلى الدعوة الكريمة، ومثل ما تعرفون فرحة فوزه بشوط الزمط وحصوله على سيارة من الاتحاد العماني لسباقات الهجن، وهذا ليس بغريب عليه الشيخ طالب، تجمع هذه القبائل وملاك الهجن، نشكر لهم ذلك، أتمنى التوفيق للجميع، وإن شاء الله القادم. يستاهل والله، يستاهل أبو سالم مدير جروب صحة طيبات، دخوله قوي. المصمم محمد. المصمم محمد الشبلي. المصور سعيد البادي. تستاهل يا الشبلي. شبلي. الشبلي تستاهل. في كل محفل، في كل مهرجان مغطي هذا الريال، ما مقصر. عندنا طارشي. تكريم في كل مكان، في لجان الزنطة شغال، في العرضة شغال، وانت دائما متميز. موجودين، موجودين، ما كملت. يستاهل والله، يستاهل ابو عايشة، يستاهل، يستاهل في ذمتي. دائما حتى الاحتفالات اللي تكون في يستاهل، يستاهل ابو عبد الله. لحظة استلام الهدية التذكارية من سعادة الشيخ محمد بن عبد الله بن سعيد والي صحار والشيخ طالب. تستاهل يا ابو عبد الله. المصمم صقر البريكي. شعارنا في صقر بن هذه ماجد الليلة. بن خليفة بريكي المصمم. يستاهل والله، يستاهل. الشاعر علي بن عبد الله الكعبي. يستاهل يا صقر، تستاهل. وينك يا شاعر؟ يستاهل، يستاهل العقيلي. شعلة الزمط. يستاهل، يستاهل يا احمد، يستاهل. علي بن ماجد البريكي الشبل. علي بن ماجد السلام. علي تستاهل، تستاهل. طيب البريك السالمي. صاحب الدرون محمد بن بدر الحمداني، يستاهل والله، يستاهل. يشارك في كل محفل بالسلطنة. تستاهل يا محمد، تستاهل، تستاهل، تستاهل. أصغر مشجع للهدرة سلطان بن حسن القطيط راعي البحري، يستاهل سلطان، تستاهل. راعي البحري. هلا ابو خالد. متحدي. راعي سرابة. دائما يتحدى. تستاهل تكريم يا راس. تستاهل، تستاهل. شطيط العمري، تستاهل. اشهد انه يستاهل. يستاهل. يستاهل، يستاهل راعي ضبي، يستاهل. حمد بن سعيد بن شامس العوفي. لحظة تكريم. يستاهل يا ابو سعيد. والي صحار. هدية تذكارية من الشيخ طالب بن علي بن حمود المعمري لسعادة الشيخ محمد بن عبد الله البوسعيدي والي ولاية صحار. يستاهل. من كريم المستحق ان شاء الله. جزاك الله خير. طبعا شكرا. الحقيقة الصورة الأولى دائما أحد محبين عشاق الهدرة، صاحب الهدرة. شداد نوادر في الهجانة السلطانية. هذا شداد النوادر. فائزة في ختام كاس مولاي. وهذا هدية سعادة الشيخ الوالي محمد عبد الله البوسعيدي. طالب يستلم الخنجر. والي ولاية صحار يهدي الشيخ طالب الخنجر على فوز الهدرة. من منصة وهذا سيف. سيف الهدرة. هدية من الشيخ فالح بن علي بن حمود المعمري لأخيه طالب بن علي بن حمود المعمري. قص الكيكة من سعادة الشيخ محمد عبد الله البوسعيدي، جزاه الله خير. هذه قصيدة في ناقة الجمهور. بمناسبة فوز الهدرة. والله ونعم. لجائزة الاتحاد العماني. يلا. يقول: من بين ضلعيني أحس القلب طار. طار. وده يشارك فرحة الشيخ ذا الحين. الحين. ناموس هالهدرة تشرف بها صحار، انت وشهودي ملايين. الله الله. عمار يا نبع الكرم دايم عمار، ناموسك الأول بكل الميادين. نعم. يشهد لك التاريخ وبكل مضمار، الأول باسمك كذا بين قوسين. قوسين. واليوم في سبع المدن تشهد صار، محفوظة الهدرة بطه وياسين. سوت عجب في شوطها ولفت انظار، وصالح مضمرها لها زاد تمكين. الله الله. ما قصر النهدي بسيف الذهب طار، واهدى لشيخ العز طلق الحيايين. الله الله. ما قصر النهدي بسيف الذهب طار، واهدى لشيخ العز طلق الحيايين. حيايين، ونعم. طالب وطالب يسعد الأهل والدار، واجمل تهاني له ورود ورياحين، واجمل تهاني له ورود ورياحين. صح لسانك يا الرحبي. سيارة الهدرة قدمها هدية الليلة بهذا الحضور المشرف لمضمر الهدرة صالح النهدي. وين صالح النهدي؟ ونعم ونعم ونعم. سيارة شيخ طالب، بيض ما قصرت. هنا هدية سيارة شيخ طالب، بيض الله وجهك، ليس غريب عليك، متعود صاحب الكرم وصاحب الجود. النهدي يستلم مفتاح السيارة أحمد النهدي من سعادة الشيخ والي صحار المحترم، نوجه الشكر في هذا المساء الجميل. أيضا يستلم مفتاح السيارة صالح النهدي وأحمد النهدي المشرف على الهدرة. فوق يا النهدي، فوق. والله بيض الله وجهك. هو سويج السيارة يلمع في قبضة أحمد النهدي، صالح النهدي، أحمد بن صالح النهدي وصالح بن أحمد النهدي. بيض الله وجهك. لحظة، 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 لحظة شوي، لحظة. من قريب لمستوى. مع الشيخ، مع الشيخ. هنا السيارة في قبضة صالح النهدي وأحمد النهدي. لحظة صالح، لحظة صالح. من الشيخ طالب علي بن حمود وسلم غرض الشيخ والي صحار محمد بن عبد الله البوسعيدي، يوجه الشكر والتقدير. الشيخ، شيخ معهم، الشيخ. لا، لا، طلع. ها هو المفتاح السيارة في قبضة النهدي، وإخواننا الكرام، كل من صالح وأحمد النهدي. أحمد، بيض الله وجهك. للهدرة ولعزبة الهدرة. بيض الله وجهك، متميز. شو نقول عن هذا الإنجاز؟ فرحة عامر، ها هو المفتاح في قبضة النهدي. بيض الله وجهه الشيخ طالب، دائما صاحب الكرم وصاحب الجود. ها؟ يستاهلها، نعم. الهدرة والتوقيتات الحدث. نعم. يستاهل يا النهدي. ناموس. نعم. ما قصر الشيخ طالب، من كريم المستحق الشيخ عبد الله. ان شاء الله الهدرة تشارك في الفليج باذن الله، ويستاهل صالح النهدي واخوه، يستاهلون، ما قصروا. تابعوا. جزاكم الله خير، ما قصرت، ما قصرت، جزاكم الله خير، في ميزان حسناتكم ان شاء الله، جزاكم الله خير. يا مرحبا. احسن. يقول: كل ما وجهت والنية صحار، شفت قدام المدى مشرق ضياه. ضياء. وانعم بسبع المدن خير الديار، شاهد التاريخ مداه. مرجلة وهمة وشجاعة وافتخار، وفضلهم الأعمال ما حد نساه. والي صحار وجميعا باختصار، المشايخ والضيوف اللي معاه. جيتكم بتحية وطيب وقال، واحضر الشاعر في قوله وانتباه. حفل شيخ دوم يهوى الانتصار، المعمري طالب وحي الله بنباه. التحايا عد أمواج البحار، ويودك يعجز لساني ما حصاه. تم نظم الشعر والديرة ازدهار. تم نظم الشعر وتدير ازدهار، بجود سلطان البلد الله يحماه. الله يحفظه. جود سلطان البلد الله يحماه. الله يحفظه. ما قصرت، صح لسانك شاعر. لسانك. ما قصرت. يلا يا محمد. مرحبا من هو حضر بين الرجال، البوسعيدي، البوسعيدي في الوغى عنوان. سعادة الشيخ، سعادة الشيخ شموخه كالجبال. محمد، محمد وانته للوفا عنوان، وداعي لفان وجيت بالحال. من شيخ، من شيخ وافي طيب وإحسان. الله الله. المعمري، المعمري نضرب بك مثال. طالب عدالك، طالب عدالك دام ضيفان. راعي كرم، راعي كرم حمال أثقال. شيبان، شيبان تشهد لكم شبان. الله الله. شيخ، شيخ بطيبك نلت الإقبال، وطاريك، وطاريك عالي فوق الميزان. مع الشاعر علي بن عبد الله الكعبي أبو عبد الرحمن. تفضل، تفضل أبو عبد الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نبارك للشيخ طالب بن علي بن حمود المعمري هذا الإنجاز، ونبارك لولاية صحار، صحار العراقة، صحار التاريخ، صحار الماضي والحاضر. ونبارك لكل منتسبي هذا الموروث الشعبي الأصيل الذي يحظى باهتمام واسع من الحكومة الرشيدة، وعلى رأسها مولانا صاحب الجلالة حفظه الله ورعاه. آمين. سعداء بهذا التجمع اليوم. حبيت أهدي قصيدة بسيطة للشيخ طالب بن علي بن حمود المعمري على هذا الفوز. ليا شفتك أحس إن الحياة بخير، يا طالب بن علي فارق عن العادة. جعلك الله في وجيه الأوادم خير، مرازم من نميم الغيث منقادة. يمسيك الولاء والحب والتقدير، ويصبحك الوفاء والقهوة السادة. ورثت من اللباقة منطق وتفكير، ومن جدك ورثت الخيل وزناده. تحبك الأرض والبر وتحب الطير، وطيرك لا كفخ من يشبه هداده. ومع الهدرة ليا هبت خط السير، رسمت أبعاد تاريخك وميلاده. اي والله. ولأنك غير أشوف الناس عندك غير، كأن وجهك صباح وشمس وقاده. محيطك مرحباني يخلق التأثير، وجوك جو عابد فوق سجاده. الله الله. ومعدنك الكريم الأصل كنه بير، ليا شح الكرم تنساق وراده. تبي تصد الذهب؟ لا مستحيل يصير، يا منجم من ذهب وعروقك بلاد. تابعوها من بداية. حمود، حمود، هناك. يستاهل، يستاهل أبو عبد الله. نعم، أبو عبد الله والله. نعم، قوي. سلام والله، نعم. هي والله. ها. يا سلام، يستاهل. يستاهل الشيخ، يستاهل البدري. وردة بستان البشاير. شلنا اسم المعمري مسجل حضوره، حطم تيمة وشل ناموسه، وصالح النهدي يرفرف أعلامه بالنواميس، وكل يبارك له ويهنونه، وهذه أبيات مسموعة. مسموع، صح لسانك، جزاك الله خير. سلم، سلم على الوالي، سلم، سلم، جزاك الله خير، صح لسانك، ما قصرت. سلم على الشيخ طالب، سلم على الشيخ طالب. لكن الآن يستاهل ابو سامي، يستاهل، يستاهل ابو سامي. تستاهل يا ابو مكتوم، تستاهل، تستاهل. يستاهل ابو رايد سالمي، يستاهل، يستاهل. صاحب مقاطع المشوقة. يستاهل، يستاهل، يستاهل ابو هلال، يستاهل، يستاهل. يستاهل يا ابو هلال. والهدرة، والهدرة وفيها نعم ينقال. من هو، من هو يطلع مطلع أحزان، وهذه بيوت الشعر الأرزال. أهديكم بورد وريحان، أهديكم بورد. أهديكم بالتحية والسلام، والقوافيات منا مرتبة. مرحبا باللي على محسن الأقدام وصل واجب ومكسبه، لهم قدر وعزة واحترام والمعاني الوافية والطيبة. وصلت أهل الشيخ شروات الغمام، وصلت أهل الشيخ شروات الغمام، هلت ونفثت لنا سحابته. وصلت أهل الشيخ شروات الغمام، هلت ونفثت لنا سحايبه. محمد والنعم عالي في المقام، وسعيد له صفوف مرحبة. اهتمام بهذا الموروث ودعمه في بدية وفي غير بدية وفي عمان كامل من أقصاها إلى أقصاها، وأقول جزاه الله خير وبيض الله وجهه. الشيخ محمد بن عبد الله البوسعيدي والشاعر سيف الرحبي يقدم هدية إلى الشيخ طالب المعمري بمناسبة فوز الهدرة، وما هي غريبة، وهذا جمهور. هدية من ذياب المقبالي إلى راعي الهدرة الشيخ طالب، يقول له تستاهل وبيض الله وجهك. البلوشي قدم جائزة أو هدية للشيخ طالب المعمري. كلمات الشاعر ماجد بن راشد الكندي. نعم. قدم. يا مرحبا بالشيخ طالب، يا مرحبا، عسى أفراحا دايمة إن شاء الله. آمين إن شاء الله. أفراحا مستمرة. آمين، آمين يا رب. خبرني عن المحفل الكريم ذي، وما شاء الله، وشاح الهدرة هني موجود في كل مكان. جزاهم الله. وعسى فالك الناموس، وانت اللي تستاهل الناموس، انت اللي داعم الركض وداعم كل شخص. تسلم، جزاك الله خير. سواء كان طيبك. في شو اسمه، في تعليق او كان اعلامي او اللي يكون، انت داعم له. يستاهل طال عمرك، يستاهل. وبيض الله وجهك، وعسى ان شاء الله الافراح ما تختفي عنك. مشكورين على الحضور طال عمرك، تعنيتم مكان بعيد. الله والله انك تستاهل العنوة. جزاكم الله خير. انت تستاهل هذا الشيء. جزاكم الله. وهذا الشيء احنا اللي قليل نقدم لك. إن الشرف طال عمرك حضورك. يا مرحبا. الله يحفظك، يا مرحبا، يا مرحبا. لا القلق والوساويس ولا الحسايف والحياة الزهد. من جم ذهب طيب نبا عقل الرزين واخطى اليمين، أركه له واحتكار وابيض وجه ما هو على ناصيه شين، متواضعين حتى لجاها الطفل ثار. طيب واسرار الضمار اللي يشرف دولته والطيبين، عزيز قدر عند صناع القرار، عزيز قدر. الشيخ طالب بن علي بن حمود المعمري على حسن الاستقبال وكرم الضيافة، ما قصرتوا، جزاكم الله خير بأمانة. تسمحون على قصور. كرم وسماح ما استوت، جزاكم الله خير، جزاك الله خير. جمعت أبناء السلطنة كافة. واحتزم ربعك حزامك وحي من حزام، وانت مجمل وطيبك مع ربعك رصيد، والقبيلة يا السنافي لها سيف حسام، يا شديد الباس وابوك. اسمع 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 اسمع، والقبيلة يا السنافي لها سيف حسام، يا شديد الباس وابوك. الشجاعة ورث من ساسكم يا ابن الكرام. جعل عمرك ابيض الوجه ما يقصر يزيد، والجمال شي متوارث لنا الغلام، ما ورث الا ردي ورثوها للحفيد.